اليوم avec une nouvelle vidéo. J'espère تعجبكم. برشا قاعدين تتابعوا فيا على انستغرام وعلى انستا ستوري. J'ai partagé avec vous mon expérience avec le peeling chez Dr Jihen Fqir. تنحط لكم اللي نتاعها en barre d'infos. وبرشا اسئله تعاودوا. ثانيا شنو هو البيلينغ؟ شنو انواعه؟ لشنو يصلح؟ اسكو ينحي لي بوتون؟ اسكو ينحي لي بوا نوار؟ اسكو ينقص السيبوم؟ اسكو ينحي لي تاش برون، ماسك دو غروسيس؟ الاسئله هذوما الكل لميتهم واليوم باش نجاوبكم عليهم في الفيديو هذايا. دونك سي ça vous intéresse restez avec moi. Alors نبداو باول سؤال. c'est quoi le peeling? Alors le peeling هو le fait d'appliquer une substance chimique على الوجه، وسبستانس هذايا باش تنحي لي une couche plus ou moins épaisse de l'épiderme. Donc هو un gommage mais beaucoup plus profond. هذا اش معناتها destruction contrôlée et limitée de l'épiderme. هذاك ما نجمو نعملوها كان عند طبيب. ردوا بالنا عند شكون نعملوها باسكو ça peut causer même des brûlures نحكيو عليهم من بعديك. Donc, destruction هذيا, elle va réactiver la production du collagène. Ou hakeka, on a un teint beaucoup plus lumineux, beaucoup plus lisse, beaucoup plus frais. Donc, هذا هو شمعناتها le peeling en général. Question ثاني هما شنو الانواع نتاع البيلينغ. Donc, en général, on a trois types de peeling. peeling الاولاني هو le peeling superficiel كيف ما اللي عملته انا واللي باش نحكي لكم عليه en détail. وبعديك عندنا le peeling moyen et le peeling profond. Je crois في تونس on ne peut que faire le peeling superficiel et moyen على خاطر le peeling profond il n'est pas adapté للكارناسيون نتاعنا، للانفيرونمون نتاعنا، لسخانتنا، لطقسنا. Il n'est pas adapté donc du tout. Donc maintenant le superficiel. Troisième question, شنو هو le type de peeling اللي انا عملته؟ donc انا عملت le peeling superficiel سطحي من الفوق. Donc il fait la destruction d'une couche très fine de l'épiderme. يعني نحي لنا القشره نقولوا احنا البرانيه من l'épiderme. Quatrième question, شنو les bienfaits de le peeling superficiel؟ باش نحكي عليه انا عملته، ما نجمش نحكي على لي بيلينغ الاخرين خاطر ما جربتهمش وما نجمش نعطي رايي في حاجه ما جربتهاش. pour le peeling superficiel انا شنو لاحظت على وجهي؟ اول حاجه لاحظت اللي التكستور نتاع البو نتاعي elle est beaucoup plus fine. donc il affine le grain de peau et il réduit la rugosité. ساعات كنت قبل كي نمس وجهي نحسو احرش، هذاك علاش جو في توجور دي غوماج هكا ميكانيك بالماغ دو كافي ولا حاجه. دونك ناكلو انا نحك في وجهي جوست باش نحس هكا التان هكا ليس. دونك ملي عملت البيلينغ ما عادش نعمل لي غوماج خاطر ما عادش نستحق، خاطر نحس البو نتاعي الي ليس سورتو في الزون هذيا، في الزون هذي اللي تحسوا البو هكا rugueuse. pas du tout après le peeling. تحس le teint il est beaucoup plus lisse. حاجة ثانية اللي لاحظتها ومن أهم الحاجات هي la réduction في sécrétion de sébum. je veux هوني insister اللي أنا j'ai la peau mixte à grasse et qui n'est pas sensible mais pas du tout. يعني البو نتاعي تتحمل الآن. mais la peau نتاعي كانت ياسر تزيت au niveau du front, du nez, les ailes du nez et le menton. donc في الزون تاعي كانت ياسر تزيت والبيلينغ عاوني برشا pour réduire la sécrétion de sébum. donc وجهي ولا يزيت اقل، يزيت توجور ما نحاليش الزيت وما شيحهوليش ابار اول ايامات. بعديك ما بو قعدت كيف ما هي يعني elle secrète du sébum. mais من اهم الحاجات اللي لاحظتهم زاده واللي نتوما لاحظتوهم هو il illumine le teint. تحس وجهك منور منفنف ضاوي tout simplement. العباد كي راوني يقولوا لي سنة وجهك ضوي. فوالا هذا هو، يحسوا وجهي ضوي. نحينا اكل الكوش البرانيه وعطينا كوش جديده والبرودكسيون دو كولاجين قاعده تخدم اكثر. دونك الوجه ينور. pour les pores dilatés il a réduit شوي total les pores dilatés mais j'ai toujours mes pores dilatés في البقعه هذيا. ماريتش افي كبير un tout petit peu. l'effet الكبير ريتو في التان lumineux، في la réduction de sécrétion de sébum et dans le fait qu'il soit la peau qu'elle soit lisse et moins rugueuse.
La question suivante est liée à ياسر زاد جاتني سنة اسكو وجهك قشر اسكو جاوك قشور اسكو لا. Alors, نحب نوضح هنايا اللي فما deux méthodes pour faire un peeling. فما لي peeling بالاسيد دو فروي كيف ما اللي عملتو انا اي وجهي ما قشرش بالكل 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 يعني حتى قشره. Alors que فما لي peeling اللي يتعاملوا avec un produit يتسمى TCA وبال TCA وي الوجه يقشر خاطر هما دو ميثود ديفيرونت. واحده ينحي لي سيلول هكا اون يعني اون بلاك يديروا ليسقين في بعضهم لي سيلول دونك كي يتنحاو تراهم هذاك هو القشور. الوغ كو لاسيد دو فروي بالعكس هو يمشي لك الليزون ما بين لي سيلول ويقسمهم دونك سيلول تتنحى كعبه دوكو الي انفيزيبل ما نراوش قشور. دونك هذا الفرق بالنسبه لي. انا استعملت لاسيد دو فروي دكتور جيهان استعملت لي لاسيد دو فروي اي دوكو جي با يو القشور والا حاجه مي با دو تو با. السؤال اللي بعده يخص العباد اللي عندهم البو اكنيك كيما البو نتاعي دونك يطلع لنا دي بوطون. برشا سالتوني قلتوا لي سنه اسكو اعمل لك اون بوسي داكني خاطر ساعات البيلينغ كي تعملوا من الاول الحبوب الكل يخرجوا فرد المره ويعطي بوسي داكني ومن بعد يوفي. بالنسبه لحالتي انا وناكد البنات نحكي على حالتي انا ما نجمش جو جينيراليز جو بارل دو مون اكسبيريونس ا موا ما عمليش بوسي داكني مي باغ كونطخ في السيونس الاولى والسيونس الثانيه انا اون جينيرال عملت 4 نحكي لكم بعديك. في السيونس الاولى والسيونس الثانيه جوست بعد السيونس طلعوا لي حبوب او نيفو هوني الفم والمونطون مي مش حبوبك اللي مستانسين بهم هكا احمر وغونفلي وكل لي كيما نقول انا دي بوين بلون هكا حبوب صغار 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 هوني. ودكتور جيهان قالت لي راهو ساني تو فا افوار دي بتي بوطون او نيفو هنايا دونك طلعوا لي وي في السيونس الاولى والسيونس الثانيه ومن بعد 3-4 ايام مشاو وحدهم وانا ما عملت لهم حتى برودوي مشاو وحدهم. سينو تطلع لي الحبه اثنين نتاع العاده والله لا يقطع لنا عاده ديما منوريني سينو ما لاحظتش حاجه اخرى. السؤال اللي بعده اللي سالته لي سنه اسكو البيلينغ اللي عملته نحالك لي بوطون. جو بريسيزي اللي ما نحاليش لي بوطون جي توجور كيلكو بوطون منا ومن غادي كل جمعتين 3 فما يطلعوا لي او نيفو هوني ولا المونطون ولا في الموفيز بيريود دو موا وكل. سينون هو انا نقول لي ما ينحيش لي بوطون مي il les réduit كيفاه tout simplement بشويه لوجيك puisque هو ينقص من sécrétion de sébum يعني certainement il va réduire l'apparition des boutons mais راهو ne vous attendez pas à un truc miraculeux اللي باش يرد لك وجهك مرايه. لا de temps en temps j'ai toujours un bouton par ici ou par là et voilà donc je veux bien préciser اللي راهو لي بو اكنيك اللي برشا حبوب وكل راهو ماهوش باش ينحي باش يشيح لكم شويه وجهكم باش ينقص شويه من السيبوم ومن التزييت سي تو. من الاسئله اللي يسالوا من الحاجات يمكن اللي متعبين برشا بنات هما لي تاش. دونك سؤالي تسالي اسكو ساني لو بيلينغ سوبرفيسيال اللي عملته انا ينحي لي تاش. جو فو بيان دير كو نو il élimine pas les taches mais il réduit les taches وانا هما les taches très superficielles. donc les taches اللي ماهمش غارقين في الابيديرم واللي جدد il estompe ça puisque باش ينحي لنا القشره البرانيه دونك les taches vont être estampées réduits ينقصوا شويه من الانتنسيتي نتاعهم مي راهو ماهوش باش ينحيهم كومبليتمون. il y a d'autres types de peeling نحكي لكم عليهم من بعد اللي نجموا يعاونوكم اكثر pour les taches. Alors, côté fréquence et prix, donc la fréquence, on a 4 séances, ou bien, chaque séance ou séance, je maintiens, donc le protocole شدني presque شهرين. ou pour le prix, alors c'est 100 dinars par séance. هذا فيما يخص البيلينغ superficiel اللي أنا جربته. بالنسبة للبيلينغ moyen, je me suis renseignée auprès de docteur جيهان فقير, donc هي عطاتني المعلومات هذوما باش نجم نفيد البنات اللي حاجتهم بهم. اللي تحب تعمل بيلينغ موين شنو باش يصلح لها وانا هما لي كا اللي يستحقوا بيلينغ موين. بيلينغ موين ديستيني بور لي تاش برون لي تاش دو grossesse ولا لي تاش beaucoup plus prononcées هذيك اللي نستعملوا لهم لو بيلينغ موين. اوسي لو بيلينغ موين منصوح للي ريد ريدول اي سيكاتريس داكني
هذوما زاده يصلح لهم اكثر لو بيلينغ موين puisqu'il est un peu plus profond donc يعاون à estomper ce genre de cicatrice. Le peeling moyen منصوح زاده حتى les cicatrices profondes ينجم هذا ما يخص لو بيلينغ موين. alors le peeling fort اللي قلت لكم راهو ماهوش ادابتي للكونديسيون نتاعنا احنا للمناخ نتاعنا لطقسنا والكارناسيون نتاع التوانسه على خاطر يبو ميم يوصلنا لديتاش بلانشاتر على البو وينجم يوصلنا لديبيغمونتاسيون دو لا بو دونك البو تتنحى منها الميلانين وتولي بقعه بيضاء. ردوا بالكم البنات كان نهار مشيتوا للطبيب وقال لكم باش نعمل لكم ان بيلينغ فور ردوا بالكم وقولوا له لي contentez-vous d'un peeling moyen ça va faire l'affaire. راهو البيلينغ فور profond راهو ينجم يعمل لكم دي تاش بلانشاتر على وجهكم دي بيغمونتاسيون دو لا بو دونك ردوا بالنا بالنسبه للبيلينغ موين فيه يعني جانب سلبي وهو شنو دونك البو باش تولي لونها مارون يعني باش تصير اون برولور هي برولور كونترولي دو لا بو دونك من جمعه لجمعتين ما تنجموش تخرجوا للشارع وتقابلوا العباد على خاطر البو باش تكون فيها couleur brunâtre, marron, محروقة, des rougeurs. Donc, vaut mieux 10 jours rester à la maison حتى لين البو تتنحك الكروت هذيك القشرة المارون وترجع البو تتصلح وتبني روحها. هذا هو الكل بما يخص لي 3 تيب دو بيلينغ ولشكون كل واحد يصلح شنو ما لي بوين بوزيتيف نتاعو وشنو زاده لي بوين نيجاتيف. dernier truc اللي نحب نحكي عليه هما les précautions. Il faut pas prendre ça à la légère البنات surtout les plus jeunes اللي يتفرجوا فيا ساعة ما تنجموا تعملوا بيلينغ الا ما يكون هذا برضا والديكم و il vous accompagne هما للطبيب مش هكاكا يعني مسايبه. les précautions alors اذا نعملوا بيلينغ ديجا البيلينغ من المخير انه نعملوه في الشتاء على خاطر الشمس برشا ممنوعة complètement. Donc il faut toujours avoir son écran 50 plus على الوجه. Donc أنا نستعمل في هذا الكلارنس ياسر عجبني UV plus anti pollution écran multi protection SPF 50 يعجبني على خاطره ترانسبارون على خاطر ما يعطينيش هاك الإفي غرا أدابتي نحسو للبو غراس أميكس. pour ma carnation انا لا انا ما يعطينيش هكا ليفي بلو ولا غري بالنسبه ليا انا دونك هذايا جو لو ريكوموند فيفمون جربوه وارجعوا لي واعطيني رايكم. دونك يتعمل في الشتاء اون بروتيكسيون سولير كل يوم فما شمس ولا لا مغيمه والا لا كل يوم نطليسو وجهنا بالاكران ما فيهش كلام هذايا pour les types de peeling الكل اللي حكيت لكم عليهم الكل. Aussi, il faut éviter les grandes chaleurs. Surtout في المدة اللي قاعدين نعملوا فيها في البيلينغ كيما السونا والحمام وكل il faut éviter ça. Troisièmement, il faut hydrater la peau. على خاطر راهو البو نتاعنا كي نعملوا بيلينغ تشيح تحسها اسوافي وتحب على hydratation. Donc نعملوا une très bonne couche de crème hydratante في الصباح et surtout في الليل قبل ما نرقدوا pour que la peau puisse هكا se régénérer على راحتها. Donc نعملوا نطليسو مليح une bonne couche de crème hydratante. Aussi, les بنات من les précautions, il faut éviter les traitements agressifs. Il faut éviter زادا les gommages mécaniques. يعني في فترة البيلينغ ما تستحقوش باش تعملوا gommage هكا فيه هكا الكعابر باش يحك خاطر البو ديجا الي هكا تعبة شوية ونقشروا فيها دونك ما نزيدوش عليها نخليوها رايضة وما نعملوش دي gommage. certainement نرجعوا لنفس البوان وهو éviter l'exposition في الشمس. يعني نمشيو عندي ويكاند ونتمدوا في الشمس ولا حاجه با دو تو. صحيح باش نخرجوا باش نقضيو قضيتنا باش نقراو ونخدموا نحطوا الاكران تاعنا. اخر حاجه نحب نقول اللي لي فام انسانت راهو ديكونسيي باش يعملوا بيلينغ. دونك في فتره الحمل ما نعملوش البيلينغ ناجلوه لمبعد. دونك هذا الكل ما يخص البيلينغ البنات وتقشير الوجه. جيسبر فدتكم جيسبر عطيتكم المعلومات الكل اللي تستحقوها. كان مازالت عندكم اسئله حطوهم لي اون كومونتير والا باش نحط لكم الفيسبوك نتاع دكتور جيهان فقير وباش نحط لكم الانستغرام نتاعها تنجموا تكونتاكتيوها هي ديريكتومون وراهي هي تنجم تنفعكم اكثر
وتجاوبكم وتفيدكم اكثر مني. انا راهو قبل ما نقدم الفيديو هذايا حضرتها وسالتها هي باش صلحت لي وقالت لي زيد هذه وحط هذه، على خاطرني انا لاني طبيبه لاني ديرماتو لاني ميدسان استيتيك لا حتى شيء من هذا. انا نحكي على التجربه نتاعي اكا هاو. et en plus j'incite pas les gens à faire ça، مانيش نشجع فيكم باش تعملوا، انا نوضح للعباد اللي يسالوني surtout les plus jeunes. راني مانيش نشجع في العباد باش تعمل حاجه كيما هكا. انا عملته على خاطر ادابتي للبو نتاعي وعلى خاطر حسيت روحي مستحقته وعلى خاطرني ماجور اي فاكسيني اي نتحمل مسؤوليه الحاجات اللي نعملهم، مي ما نتحملش مسؤوليه العباد الاخرين. نعاود ناكد ما تعملوا الحاجه هذه كان عند طبيب والا طبيبه مختص، مش عند استيتيسيان ومش عند استيتيسيان متاع اي سنتر ولا متاع الحومه ولا متاع اللي هو، باش هكاكا كي نهار عبد تصير له مشكله ما يقولش لا خاطر تفرجت في سنه وهي قالت اعملوا هكا. انا جانسيت بيرسون ا فير سا، انا جو دون اي جو بارل دو مون اكسبيريونس بيرسونيل ونجاوب على الاسئله باش نعاونكم ونفيدكم. جيسبر ما حكيتش برشا مي جو حكيت برشا في الفيديو هذايا. جيسبر كانت مفيده ليكم. باش تابعوني على مي ريزو سوسيو، تحلوا البار دانفو تلقاوهم الكل. ميرسي ديتر توجور لا اي تاويك نقولكم باي باي.